صدقتش كي تفرجت على ال spectacle هذاك، ما صدقتش، قلت انا عملته هيك على خاطر بال les conditions اللي عندنا. عمير بدينا كل شيء بال les conditions اللي بدينا فيهم الخدمه، ما تخلينيش روحنا باش عندنا هكا 20 choristes لابسين بالابيض يغنيو وكل les musiciens محضرين باردين وكل les costumes، ما تخيلتش باش نعملوا هذاك. Et ben ça معناتها عملناه، c'était un spectacle oui، وتسمى معناتها نجح وخذا succès كبير عملناه. نقول لك حاجه، هذيك عندي انا c'est la base، حاجة صغيرة هذيك عملنا حاجة صغيره. Avant-goût. Mais pour moi بالحاجات اللي انا نحب نعملها، les rêves نحلم برشا ب les rêves اللي عندي، نحب هذاك c'est peu، هذيك حاجة صغيره. C'est le début هذاك، تعرف شنو c'est le début هذاك. السنه justement، السنة الفرق، تعرف حتى كي نقارنوا، نجم نقارن، كي نقارنوا برك فما تصور في كل تبراو les danseurs ما يخفوش من الاول للاخر، ديما فما des danseurs و et je chante avec، كيما بالعشرة كيما امريكا شويه، كيما تشوفها في les Américains شويه، على بيونسي ولا على مايكل جاكسون، ديما l'inspiration تاعو. معناتها انا je rêvais ملي انا صغير، je rêvais كي تبدا هكا، عرفت ال micro casque هوني و je chante، je danse à la fois. قلت هي علاش ما نجمش، علاه ما نعمليش السنين وانا مانيش danseur، عمري ما شطحت، وديما connotation خايبه، يقول لك واحد يشطح وعيب في تونس. Surtout انت عملت شطحة وبعد. اي، يقول لك عيب ولا شنو. Mais moi la danse بالعكس، expression corporelle حاجة دايرة برشا. La danse exceptionnelle، un chanteur qui peut ينجم يغني و il danse à la fois، عندنا حاجة exceptionnelle. Voilà، رمضان كامل صايمين ونبركوا على ال danse et j'ai préparé la danse comme il faut. جربتها تويكا في نابل وفي بنزرت، زدت اكثر، وتوا كرتاج ان شاء الله je suis prêt pour chanter et danser à la fois. Voilà، شنو يخاف. حسين، نعملوا pause. شنو سر اللبسه هكا عندك ديما؟ آه. سرقت لي. سؤالي صالح بركة سرقت لي سؤالي. باش نقول لك معناها عملت recherche على ال costume وعلى في الموسيقى، est-ce que معناها مع صالح vous avancez معناها على ال recherche في ال design ولا؟ صالح بركة عندي توا juste من عملي اللي بديت هكاك شوية هكا نحاولوا نخدموا كل نعملوا صالح مع بعضنا. الحاجة الباهية في صالح اللي كل مرة نقول له على حاجة ما يقوليش ليه، easy، ما تجيش، عرفت معناتها costume كلها doré، ça n'a pas de sens، فهمت؟ هو ليه، هو يقول لي OK، يمشي هكا لا يمشي يمشي يدور اللي يمشي ياخذ les tissus كل شيء، وبعدين ال résultat يتبع. وهذاك علاش زدنا معناتها خصصنا حتى budget كبير لل danse، ل les costumes، ل les musiciens تاعنا كلهم اللي عندهم des costumes تاعهم، c'est صالح بركه، و les danseurs كل تابلو عنده ال costume تاعو. عملتوا création معناها. C'est voilà، c'est ما كانش هما tellement فما des détails ما عادش نجم نحكي، tellement معبي. Voilà، كل tableau déjà تبعني les capes كحل هكا طويل، وبعد ويا تونيزيا كلهم des couleurs، فهمتي؟ يدخلوا هكا في ساعة يبدلوا تك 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 ويلبسوا des couleurs اخرين. Voilà، هذاك صالح، هذاك قوته زاد اللي يفهمني، وبعديك الخبيثة في اللبسه. ممكن انا j'adore زاد les costumes، نحب الالوان. في الحاجات pratique، حسين، انت تتقن اللغة الايطاليه، باش نلقاو اغاني بيلا تشاو ولا اغاني اخرى باللغة الايطاليه؟ عندي ثلاثه، اي voilà، عندي justement Adagio حطيتها puissante معناتها موجوده، وعندي O sole mio وزاد chanson napolitaine، و voilà، و Bella Ciao زاد لل grand public، خاطر زاد ديما نحب انا entre guillemets je vulgarise l'opéra، نحب الناس كلها تولي تعرف معناتها اوبرا، مش les élites وكا، ما نحبش الناس الكل. هكا علاش هكا trois chansons اخترتهم exprès، معناتها واحدة très connue والاخرى ماهيش معروفة برشا لكن كي تسمعها تعرفها، اما فيها برشا تكنيك، معناتها برشا سوق فيها، و Bella Ciao زاد خاطر j'adore la chanson. انت قلت مش تعمل ديو انت وغالي. ما قلتش، ما قلتش. في موزايك. لا، قلنا انا non، انا les duos en général ديما بالعكس avec grand plaisir، نحب ياسر الفنانين الاخرين واي ديو يجي، surtout الموسيقى، كي تبدا موسيقى باهيه فما création نعملها. انت مرة قلت لي حسين تسمح باش تعمل ديو مع بيونسي. اي، je rêve. نحلم. علاش؟ نجم يتحقق الحلم. Peut-être. تويكا هذيك l'étape الجايه. Malheureusement ممكن مش نعاود نخرج من تونس مرة اخرى، نكمل ممكن سنه، نكمل عام اخر بتاع، وبعد ممكن نمشي لامريكا. نحب je transporte الموسيقى بتاعي ولا الموسيقى لبرا. للعالم. يعني ما تمشي لامريكا يعني. تستقر غادي. تستقر غادي. كيفاش تستقر غادي؟ باش تولي تروج في امريكا؟ بالعكس. قال باش يروج لصورة تونس لبرا. انا كي انا نروج لروحي، معناتها نروج لتونس، هذاك هو. كي انا ندخل ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي ننجح في العالم ولا حاجه، السوق باش نروج.